ممكن افهم ايه ده؟ تبقى انت قاعده معايا هتاخد فلوس عشان عمليتك. يا ميعادها امتى؟ بعد يومين صح؟ واللي يخليك تصوره؟ اصل عرفت من صاحبتك اللي اسمها صباح دي ان جوزك مش راضي. انت هتعملي ده استنيتي لحد ما يسافر عشان يراقب بعد الامتحانات عشان ما يعرفش حاجه. والمطلوب؟ كده كده ما بتخلفيش عليها مفيش اختلاف. مرة كده مش هتفرق في حاجة. يا حقير يا حقير يا ابن بس يا الكلب. بنت استعبطي نشوف لها الفرصة اللي انت مستنياها عشان امانك اللي بتقولي عليه ده. بعدين بشوي مش عارف الكداب اهو. اتفضلي. بس انا عمري ما عملت حاجة غلط. الله يكرمك.